صباح الخير عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. الله كلشي بخير. المهم سخفانه عيانه مدقدقه معايشره. كل مرة تنقول غادي نسجل معكم فيديو، غنسجل فيديو، ولكن لا اله الا الله محمد رسول الله. اليوم ان شاء الله غير جيت للسبيطار، بالحق ما جيتش على ود على واحد السيدة صاحبتي راجلها ناعس في السبيطار وولدها عنده visite. تيكونوا الطوبيسات في هاد العطلة قلال، يعني ما كيبقاوش كما تيكونوا في وقت المدرسة، تيعودوا قلال بزاف. طلبتني وعقبت جبتها اليوم، هما داخلين وانا جالسة كنتسنى فيهم عند السبيطار. كاينين شي كراسة، المهم كاين الغربي، كاين البرد غربي بعد شوية منفس، ولكن انا مخنوقه وسخفانه وعيانه. مشيت الليل ضربت فيه دور، قلت زعما نضيع فيه شوية الوقت وناخذ هذاك الشيء اللي خاصني. ما قدرتش نبقى نزيد، ما قدرتش نتماطل هادي ونهز هادي، ما قدرتش. هزيت الفرماج لبنتي وانا نخرج، خلصت وانا نخرج، قلت حيت خنمشي نتسنى قدام السبيطار حسن. ما قدرتش، ما كاينين رجلين، ما كاينين يدين، ما كاين راس، ما كاين عينين، حتى حاجة ما كاينه، حتى حاجة ما بقات. لا اله الا الله محمد رسول الله. الحمد لله على كل حال. يعني بصراحة حتى في بنتي كان في كيجيني العيا والسخفه وسميتو، ولكن مع كنت غير بوحدي وكنت تنبقى متكيه، كنوض غير بغيت نقضي شي شغيل هكا هادي وهادي هادي وصافي، وكنرجع نرجع للدار نتكا. mais دابا مع خاصني ندير نشقى هادي ونصايب هادي ومع بنتي، يعني بحال دابا حسيت بالوحم اكثر من في بنتي صراحة. ايوا الحمد لله. المهم الحمد لله ما كنردش، ماشي ما كنطيبش، يعني كلشي داكشي اللي كنطيب كناكلو عادي، ولكن غير ديك السخفه والعيا والاحساس تاع الردان، ولكن ما كنردش غير الاحساس وصافي. هيا الحمد لله على كل حال. المهم النهار مشيت عند الطبيبة ما كملتش معاكم الفيديو، كنت هابطة في ال ascenseur، كنضحك معاكم، كنت نضحك معاكم، كنهضر معاكم، كنت عاد تنهضر هكا وقف ال ascenseur حل الباب، واقف راجلي عند الباب تا هو بغى يطلع، عيني حمرين، راسو واقف، حالته خلعني. قلت لي مالك؟ قلت لها تعطلتي الخمسة هادي او التعطيله هادي، وقلت راه يلاه ساليت، راه من 3، حطني مع 3 قد قال لي صافي انا غادي نعس، راني عيان ما قادرش. قلت لي صافي نعس. ايوا من 3 وانا طالعه عند الطبيب وانا كنتسنى حتى قربت 4:30، عاد دخلت عندها، وعاد بقيت ثاني معطلة عندها انا جاية شي نص ساعة هكاك. ملي دارت لي ال visite والحمد لله كلشي مزيان، وعمرات لي الملف، يعني الملف تاع الحماله، يعني كتبقى تكتب فيه هذاك الوقت تاع الحماله كامل، يعني الموضوع تاع الحماله كامل كتبقى تكتب فيه النتائج تاع التحاليل، الوزن، كلشي كاع الفيزيتات اللي كدير وداك الشيء والنتائج اللي كيخرجوا، كلشي كتبقى تكتب فيه في واحد الملف. يعني بقات كتسجل ليا في داك الشيء اللي قديم في حمالتي الاولى، فداك الشيء كان وقع ليا نيت في 2019 فاش كان خسر ليا بنادم، حتى هو هي كتسجل كلشي كتكتبه. وعاود ثاني كانت قالت لي ديري واحد التحليله، وما عرفتش بسميتها صراحة، هي فاش قالتها لي عرفتها وفهمتها، ولكن باش نقولها انا بصراحة ما عرفاش. المهم التحليله اللي كديري باش كتشوفي الجنين ديالك، زعما واش مشوه، واش عنده شي تشوه خلقي ولا ما عندوش، واش كلشي مزيان. المهم انا فهمت بصراحة، قالتها لي ما فهمتهاش مزيان، قلت لها واخا. حتى نهار جيت بغا نديرها، كانت فرمليه دارت لي التحليل تاع الدم وطعبرات لي ال tension وصافي، بقات كتشرح ليا هادشي كنقول، عاد بدات كتشرح ليا بالخشيبات، هذا انا فهمتها، هذا فهمت. وعاد قالت لي تخرجوا التحاليل، ومن غادي يخرجوا التحاليل غادي نشوفوا واش نديروا لك هاد ال visite، واش غنهزوا لك هذيك الساعة شوية ديال الماء من عند الجنين. باش نشوفوا. المهم ما خرجوش التحاليل مزيان، ساك الحمد لله خرجوا التحاليل مزيانين بنتي. ولكن هاد المرة فاش قالت لي الطبيبة واش بغيتي ديريها، قلت لها لا ما بغيتش نديرها. صافي كتبتها حتى هي في الملف وسنيت فيها انا وسنات فيها حتى هي. سنيت فيها بانني ما بغيتش، بانني ما وافقتش عليها، ما بغيتش نديرها بصراحه. صافي حتى في بنتي فاش شرحت لي الفرمليه بالخشيبات، شرحت لي كيفاش شنو من عمل، شنو هي هاد ال visite وكيفاش غتجرى وكيفاش العمليه، يعني غادي نقدروا نتوقوا لك كرشك ونخشوها في كرشك ونجبدوا لك هذه وهذه. فاش دارت لي التحاليل قلت لراجلي لا لا ما غاديش نكمل. مقررة صافي النتائج كيما خرجوا النتائج، كي مزيانين كيما ماشي مزيانين ما غاديش نديرها، ما غاديش يعني نكمل. ولكن الحمد لله كانوا خرجوا مزيان، ولكن هذه المرة قررت بانني ما نديرهاش. قالت لي ديريها، قلت لها لا ما نديرهاش، ونتمنى خير ان شاء الله يا ربي. نتمنى خير ونتمنى كل شيء يدوز مزيان، كل شيء بخير وعلى خير. المهم تاني عطاتني موعد امتى نرجع لعندها، حقاش هي اللي كتبقى تعطي الموعد. دابا ماني تذكر اللحمة ولا سميتو، هي اللي كتبقى تعطي في المواعيد امتى ترجعي عندها. المهم كون عاد نرجع لعندها جوج مرات في الشهر، جوج مرات في الشهر. واصلا حتى الرجوع لعندها ما رجعتش شوية بكري، ما فاش بقى داكشي في عيد الاضحى. وعقبت كانت قالت لي هي شدي ال rendez-vous بحق قبل ما نمشي لعيد الاضحى، كانت قالت لي تجي لعندي النهار الفلاني الفلاني في السيمانة هذه وهذه، ولكن انا ما شديتش ال rendez-vous، بقيت معطلة فيه. ملي ما نشد ال rendez-vous عطونا ال rendez-vous معطل، يعني فاش مشيت عندها معطلة. قالت لي مني ما شديتش ال rendez-vous معطل ساعة عيطي عليا انايا نجيك هذيك الساعة. ايوا قلت لها في خاطري صافي ما بقى علاش ما عيطتش ليها. ايوا معليش الحمد لله على كل حال. هو الدواء الحمد لله بقيت نتبعه وكل شيء هو هذاك الشيء الحمد لله. قلت صافي الا كانت شي حاجة دواء انا متبعاه، واصلا بتحس بشوية بالسخفه وهذا هذه وهذه هذه ها، ولكن ما مهم. عقبت كدير التحاليل، عاود التحاليل مرة اخرى من وراها خرجوا لي يعني باقيين كيتزادوا، يعني التحاليل باقيين كيتزادوا. صافي بقيت متبعة الدواء والحمد لله وكلشي مزيان. هاد الساعة الحمد لله كلشي مزيان ونتمنى خير يا ربي. يعني ما بقاش يجي الفيديو، كنت غادي نسجل شي فيديو ونحطو في اليوتيوب يا ربي. البنات هكايا كاين بزاف تاع البنات كيبقاو يتسناو، كاين بزاف تاع البنات تيراسلوني في الفيسبوك. بالنسبة للماكله راه عادي، تفكر دابا واحد البنت كتسولني على الماكلة، عادي كناكل عادي، لا قبل الحمال لا دابا لا عادي الماكلة، زعما ماشي متبع شي روتين ولا متبع شي حاجة كناكلها وشي حاجة ما كناكلهاش، ولا انا كناكل كلشي، كناكل عادي. قبل الحماله كناكل كلشي عادي، غير مني كندير العملية يعني من كنرجع الاجنة الحاجة الوحيدة اللي ما كنبقاش ناكلها هي الحاجة اللي كتسخن. يعني كعارفين حنا المغاربة كنديروا الحلبة مثلا في الرفيسه، لا الساخن، هادو هما اللي ما كناكلش. صافي ما كناكلش ماشي الاخر، كلشي كناكلو كلشي عادي، ما كاين حتى زعما حتى شي فرق حتى شي والو، عادي كلشي كناكل كلشي يعني بلا ما وحده تقول لا ما ناكلش هادي ما ناكلش هادي، علاش اختي تحرمي راسك؟ كولي كلشي. يعني الانسان اللي عنده شي حساسية من شي ماكله ولا شي فاكهة ولا شي حاجة راه عادي، هذيك اصلا تكون عارفه ما كياكلهاش. والانسان اللي كياكل كلشي ياكل كلشي الحمد لله، من واحد عنده الصحة وقادر ياكل كلشي. صراحة راه كيجيك بعض المرات تعودي باغا تاكلي وانت ما قادراش تاكلي. مع انا كيطلع لي السكر في الحماله، في بنتي طلع لي السكر، لكن ما طلع لي حتى الشهر السابع. في الشهر السابع هو يطلع لي السكر، ودرت سميتها عطوني ندير ريجيم، يعني شي حوايج ناكلهم شي حوايج ما ناكلهمش بزاف، يعني غير شي حاجة قليله وبالوقت. ولكن مع واخا هكاك ما كنتش شاده بصراحة داكشي هو هذاك. ومن رجعت عندهم هما صدقوا عاطيني البراوات لا نسولين، صدقت ثاني كندق، هي كانوا عطوني ندق جوج مرات في النهار. الفطور لا، ولا ما عرفت الغدا ليل نعبر في الصباح وفي العشية ولا ما بقيت عاقل. المهم كنت نعبر جوج مرات في النهار. ديك الساعة عاد حاولت بانني نقص، من عطاني البراد حاولت نقص. عاد ديك الساعة شوية بعدا تبعت معاهم، سميتو، تبعت معاهم شوية الريجيم. الحلاوة ما بقيتش تاكليها. هو فاش سميتو الحلاوة كنت انا محيداها. كنا ناكل قليل هدفت شي حاجة في شي حلوة ولا شي حاجه، اما هكا سكر في اتاي ولا سميتو محيداها. حتى دابا قليل فين كنشرب اتاي حلو، ولا مشيت عند شي حد، اولا لا كانت شي معلقه في البراد كامل هكايا. اما باش نشرب اتاي حلو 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 ما تنقدرش عليه، ما نقدرش نكمل كاسي. دابا ولفت نشرب اتاي مسوس ولا ناقص، المهم يكون ناقص ماشي حلو. دابا الا مشيت عند شي حد وكنشرب اتاي حلو ما كنقدرش عليه، كنشرب كاسي كنشربو بزز بالحلاوه، يعني غير هذاك الشيء غير ولف. ونتمناو خير يا ربي. وعطاتني ثاني الطبيبة باش نتبع مع السبيطار في التيفي في بريشيا. بريشيا قطع ليا في راسي، عارفه بنتي مات لي ولد بنتي وداك العام اللي فات، حتى كرهت بريشيا. عاد كنسمع حس بريشيا كتشدني الدوخه بالمشيان والمجيان كتعييت. ودابا تاني ان شاء الله الله يكمل كلشي بخير وعلى خير ان شاء الله. ثاني هكاك غادي نمشي ان شاء الله لبريشيا ثاني نتبع في السبيطار على حسب عندي قصر في عنق الرحم. عاوتاني بصراحة في بنتي ما كانتش شافت الطبيبة بكري، يعني حتى عندها ال contrôle عاد لقات عندي القصر في عنق الرحم. عاد عطاتني قالت لي خاصك تمشي للسبيطار، وعاد شديت ال rendez-vous في السبيطار، عاد درت visite وعاد داروا لي ال visite، وعاد عطاوني امتى ندير العملية. مع تم جاية شي 15 يوم تقريبا، شي 15 ولا 20 يوم هكاك داروا لي العمليه. ولكن كنت هذيك الساعة وصلت 22 سيمانه، 22 سيمانه وصلت في ال risque، يعني قالوا لي نقدروا نقيسوا لك الكيس يعني ديال الجنين. المهم قالوا لي انت دابا اصلا في الخطر، الا ما درتيهاش اصلا خطر، تقدر في اي وقت يطيح لك الجنين، حقاش القصر عندك غادي كيتزاد، فهمتي؟ وبالاخص قد ما الثقل كينزل، قد ما كانت هي كتكبر، قد ما الثقل كينزل قد ما العنق الرحم كيتحل. يعني هذا risque، يعني في اي لحظة تقدر طيح لك. وعاوتاني الا درتي العملية كاين ال risque بان نقيسو لك. المهم عطاوني الورق بصراحة سنيت عليهم وتوكلت على الله، يعني قلت انا في ال risque اللهم غادي نسيني وندير العملية ونتمنى يكون الله خير ان شاء الله. ساعة الحمد لله، شكرا لله، داز كلشي مزيان بخير وعلى خير. بت غير ليلة وخرجت من السبيطار. ودابا قالت لي باش ما نطيحش ثاني في الوضعية اللي كنت اصلا فاش كنت حامله بنتي، ملي كيوصل ال contrôle كتمشي على الطبيبة كانت كتشوفني وكتبدا تضحك ولا كتقول لي باقا هي باقا، راني فرحانة مني راني شفتك باقا، يعني الحمد لله كلشي مزيان. وتا من مني شافتني قالت لي ايتي باقا وصافي. وقالت لي تما خرجت قالت لي علاش ما جيتيش؟ قلت لها راه ما لقيتش ال rendez-vous عندك، كاين يعني شفت كلشي عامر. وديك الساعة قالت لي ساعة عيطي عليا وديك الساعة غادي انايا نضيفك. قلت لها ما بقى علاش. المهم الحمد لله كلشي مزيان. ودابا خاصني نبدا، دابا عيطت للسبيطار شدت rendez-vous على حساب العنق الرحم، واخا ما عطاوش ليا دابا عطاو ليا بعيد، تا هما يعطيو ليا على جاية على الشهر، ملي عرفوا يلاه عندي 9 سيمانات، ملي انا عرفوا عندي 9 سيمانات عقبوا زادوني حقاش هاد العملية. المهم فاش كنت حامله بنتي انا كنت تنقلب وتنقرا في جوجل، كانوا كيقول هاد العملية خاصها دار ما بين 12 سيمانه و 20 سيمانه الا بقيت عاقلة. واه المهم انا ما دخلتش دابا قلت انا بقى عاقلة على هداك الشيء فاش قالوا لي على حساب بنتي. المهم ما بين 12 سيمانه و 20 سيمانه خاصك تكون هاد العملية تجي دايراها هكا، ملي تيكون الجنين باقي صغير وباقي عندهم كيفاش يديروا لك العملية. انا ما درتها حتى 22 سيمانه، كان الحمد لله داز كلشي مزيان. ايوا دابا عاد شديت ال rendez-vous باش نمشي عندهم باش يديروا لي ال visite ويديروا لي ال tampone cervicale عاوتاني ويشوفوا واش négatif، وعاد ان شاء الله عاد يقولوا لي ثاني امتى ندير العملية ان شاء الله يا ربي. ونتمنوا يا ربي يدوز كلشي مزيان وبخير وعلى خير. دابا الحمد لله شوية يعني باقا غير الدوخه والعيا وداكشي، ولكن باقا مخفه، يعني ما عنديش ماشي متقل على الجنين، باقا صغير. ولكن دابا من حد الجنين غادي كيكبر دابا والخطر كيزيد. دابا راه خاصني نشد الراحة اكثر، وخاصني هادي ما نديرهاش وهادي ما نديرهاش، ولكن فين انا خاصني ندير هذا، تصدق خارجه في هادي ودايره هادي ودايره هادي. نتمناو خير يا ربي، ولا يدير شي تاويل تاع الخير يا ربي. وقربت عاوتاني الرحل، عرفتي تنفكر وصافي. لا اله الا الله، يدير شي تاويل تاع الخير ونتمناو خير يا ربي. ما عرفتش انا بعدا انا خاصني نهز حوايجي ونسافر لشي قنت، ما فيش السطح، ما فيش الرحيل، ما فيه حتى حاجة، حتى يرحل راجلي، حتى يرحل ويقاد كلشي عاد نرجع. الله نتمناو خير يا ربي، يا ربي نتمناو خير ان شاء الله، نتمناو خير يا ربي ويسر الامور، والله يفرح جميع المحرومات يا ربي، الله يفرحهم والله يرزقهم، الله يفرح قلوبهم باش داكشي اللي كيتمناو. اللي دايرة العملية الله ينجحها ليها، واللي ناوية الله ديرها الله يكمل عليها يا ربي ويسر ليها الامور، واللي حامله الله يثبت حملها ويكمل حمالتها بخير وعلى خير. نتمناو خير، ونتمناو اللي حامله ما يكون عندها حتى شي مشكل هكا في الحماله، ويكون حمالتها كلشي مزيان وكلشي بخير وعلى خير. انا ماشي نقول لكم عندي مشكل في عنق الرحم وكيجيني السكر، يعني راه كاع النساء اللي كيديروا هاد العملية كيجي لهم هاد الشيء، non عادي. انا عارف شحال من وحده تبارك الله عادي فاش حملات دوزت حمالتها عادي، ما طلع عليها سكر، ما كان عندها حتى مشكل عادي. كاينه اللي سافرت مشات حتى المغرب تبارك الله وجات وعادي في الحماله. ايوا الحمد لله انا دابا ما عندي سفر، ما عندي تحراك، ما يعني غير لا خرجت قضيت شغالاتي ودرت شي حاجة هكايا، ها راني درت شي حاجة كثيرة كاع فوق القياس. المهم الحمد لله على كل حال، وتنقول لكم هنايا السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد يا ربي، والله يسر لكم الامور وتدعوا معايا يا ربي، تدعوا معايا بعدا، تدعوا معايا يدوز كلشي بخير وعلى خير، ودوز هاد المرحلة ديالي تاني ديال ربط عنق الرحم ديال يدوز بخير وعلى خير. ونتمناو خير يا ربي، نتمناو خير ويكون كلشي مزيان يا ربي، والله يفرحكم يا ربي، وبسلامه عليكم.